السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. أيها الطلبة الكرام، مرحبا بكم في فصل الجامعة الرضبية منزل الإسلام أونلاين. نحن حاضرون في حصة كتابنا ديوان الحماسة. فأولا نقرأ العبارة فاستمعوا إلي وأنصتوا. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال قيس بن زهير بن جزيمة العبسي: شفيت النفس من حمل بن بدر والسيف من حذيفة قد شفاني، فإن أك قد بردت بهم غليلي فلم أقطع بهم إلا بنادي. وقال قيس بن زهير. قيس بن زهير هو اسم للشاعر، وهو شاعر جاهلي. هو كان من سادات بني عبس. من خبر هذه الأبيات أن الشاعر كان له فرس اسمه داعس، وكان لحذيفة ابن بدر فرس أيضا، وكان اسمه غبراء. فقد وقعت الرهان بين أفراسهما، ولذلك تقرر ميعاد وحدد ميعاد الرهان. ولكن قد قرر حذيفة بن بدر رجالا، وقال: حينما أنتم ترون أن الداعس قد سبق وأن الداعس سيسبق، فعليكم أن تلطموا وجهه. فلذلك قرر كثير من الرجال على المرمى. فحينما أحس الرجال أن داعس قد سيسبق فلطموا وجهه، فلذلك هو قد حرم ولم يسبق. حينما رأى ذلك أحد من حماة قيس بن زهير، فهو لطم غبراء، فبذلك وقعت المحاربة والقتال بين هذين القبيلتين. فقال قيس بن زهير بن جزيمة العبسي هذه الأبيات إذهانا للتأسف والحسرة على ما وقع بين هاتين القبيلتين من القتال والمحاربة. يقول الشاعر: شفيت النفس من حمل بن بدر. حمل بن بدر هو اسم للرجل، والسيف من حذيفة قد شفاني. كان حمل بن بدر قتل مالك بن زهير أخا قيس بن زهير، وبعد ذلك ظفر به وبأخيه حذيفة فقتلهما. فقال هذه الأبيات: شفيت النفس من حمل بن بدر والسيف من حذيفة قد شفاني. إنني قد سقيت النفس وعالجته من قتل حمل بن بدر. حينما قتلت حمل بن بدر فشفيت النفس، فكانت النفس مريضة لقتلي، وسيفي من حذيفة قد شفاني. إن سيفي قد شفاني وعالجني عالجني بقتل حذيفة، فإن أك قد بردت بهم غليلي فلم أقطع بهم إلا بناني. فإن بين تلك القبيلتين قرابة،
فلذلك قال الشاعر فإن أكو قد بردت بهم غليلي، أي أنا قد جعلت من غلتي وقد شفيت غلتي وعطشاني بقتلهم ولكن إنني أتأسف فلم أقطع بهم إلا بناني، أي إني أنا لم أقطع بقتلهم إلا أصابعي فإنهم كانوا ذات قرابة لي. يقال بالأردية میں نے اپنی جان کو حمل ابن بدر کے قتل سے شفا دی اور میری تلوار نے حذیفہ کے قتل سے مجھے شفا دی. میں نے اپنی پیاس تو بجھا لی ان کے قتل سے، لیکن ان کے قتل کرنے کے ذریعے سے میں نے اپنی انگلیوں ہی کو تو کاٹا ہے. میں نے نہیں کاٹا ان کے ذریعے مگر اپنی انگلیوں کو، کیونکہ وہ میرے رشتہ دار تھے، قریبی لوگ تھے، اس لیے ان کو مارنا گویا کہ میں نے اپنی انگلیاں ہی کاٹی ہیں. وقال الحارث بن وعلى الزهلي هو شاعر جاهلي أيضا يقول قومي هم قتلوا أميمة أخي فإذا رميت يصيبني سهمي. إن قوم الشاعر قد قتلوا أخاه فيقول متأسفا لو أنا أقتاد وأنا أقتلهم وآخذ منهم الثار فهم أيضا من قرابتي ولهم صداقة وقرابة لي فإنهم قد قتلوا أخي فإن آخذ الثار والقصاص منهم فأنا لا أرمي السهم من هذا القصاص إلا إلى نفسي. فهمتم؟ فلذلك هو يتمايل بين القتل وبين الصلح. يقول قومي هم قتلوا أميمة. أميمة هو مرخم من أميمة، وأميمة هو اسم لزوجة الشاعر. هو يخاطب زوجته ويقول يا أميمة إن قومي هم قتلوا أخي لا غيرهم وإذا رميت يصيبني سهمي فإن قومي هم أيضا متعلقون بي فحينما أنا رميت إليهم سهما فذلك السهم لا يصيب إلا إلي. فهمتم؟ فلئن عفوت لعفوا جللا ولئن سطوت لأوهنن عظمي. اللام ها هنا لتمهيد القسم. يقول والله إن عفوتهم لأعفوا جللا فأنا أعفو أمرا عظيما جليلا الذي ليس بمثابة أن أعفوها ولئن سطوت لا أوهن عظمي. سطا يسطو سطوا معناه هجم عليه ولئن سطوت أي لئن هجمت عليهم لا أضعفن عظمي. فهمتم؟ يقال بالأردية اے امیمہ میری قوم نے ہی میرے بھائی کو قتل کیا ہے، تو جب میں ان کی طرف تیر پھینکوں تو وہ تیر مجھ کو ہی لگے گا. اللہ کی قسم میں اگر انہیں معاف کر دوں تو ایک بہت حد سے گزرا ہوا معاملہ میں معاف کر دوں گا. وَلَئِن سَطَوْتُ لَأُوهِنَنَ عَظَمِي، اور اگر میں ان پر حملہ کروں تو میں خود اپنی ہڈی کو کمزور کروں گا. لا تأمنن قوما ظلمتهم وبدأتهم بالشتم والرغم. لا تأمنن أي لا تكن مأمونا غير خائف
قوما ظلمتهم أي حينما أنت تظلم أحدا فلا تأمن منه فإن المظلوم هو ينتقم وبدأتهم بالشتم والرغم أي حينما أنت بدأتهم بالشتم والسب والذل والهوان فأنت لا تأمن من ذلك لا تأمن قوما ظلمتهم أي لا تكن مأمونا من قوم ظلمتهم وبدأتهم بالشتم والسب والذل والهوان أي حينما صار أحد منك ذليلا فلا تأمن منه ولا تكن مأموما منه. يقال بالأرديہ جس قوم پر تم ظلم کر دو ان سے معمون مت ہو، بے خوف مت ہو، اور جس قوم کے ساتھ تم نے سب و شتم، گالی گلوج اور ذلت و رسوائی سے آغاز کیا ہو اس سے تم معمون مت ہو بلکہ ہمیشہ ہوشیار رہو. ان یعبروا نخلا لغیرہم والشیء تحقرہ وقد ینمی لا تأمن منهم ان یعبروا نخلا لغیرہم عبر یعبر عبرا النخلہ معناه اصلاحها ان یعبروا نخلا لغیرہم اے انہم یصلحون نخلا لغیرہم لا تأمن ولا ترجو هكذا والشيء تحقيره وقد ينمي ربما يكون الشيء حقيرا وصغيرا أنت تظنه حقيرا والحال إنه سيكون كبيرا فلذلك لا تحتقر شيئا. يقال بالأردية یہ امید مت کرو کہ وہ تمہارے غیر کے لیے، وہ اپنے غیر کی درختوں کی اصلاح کریں گے، ان میں قلمیں لگائیں گے. اور کوئی بھی چیز، ایک شے جس کو تم حقیر سمجھتے ہو نا، وقت ینمی وہ تو کبھی بڑھ جاتی ہے، اس لیے کسی شے کو حقیر مت سمجھو. وزعمتم الا حلوم لنا ان العصا قرعت لذی الحلم. زعمتم اے انتم تزعمون وانتم زعمتم الا حلوم لنا. حلوم جمع الحلم، الحلم معناه العقل والتدبر. نعم، يقول وزعمتم الا حلوم لنا اي انكم تظنون ليس لنا عقل وليس لنا حلم. ان العصا قرعت لذي الحلم اي ان العصا هي تقرع وتدق لذي العقل لا تدق للغبي والضعيف. فهمتم؟ هذا إن العصا قرعت لذي الحلم، هذا المشرع إرسال المثل، فإن هذا المشرع يضرب به المثل لكل عاقل كما يقال العاقل تكفيه الإشارة. فهمتم؟ هذا هو منقول وهو مثل سائر عند العرب. كان عامر بن ظرف رجلا عاقلا وكان يقضي بين قومه حينما يرفع إليه القضية، ولكن حينما كان شيخا كبيرا، حينما صار شيخا كبار، فتارة هو يخطئ في قضائه وحكمه، فقال لبنيه حينما أنتم تظنون أنا أخطئ في قضائي فتقرعوا العصا لي، أنا أفهم وأتنبه على الخطأ. فبعد ذلك يقال إنه قد قال إن العصا، فلذلك يقال إن العصا قرعت لذي الحلم. فهمتم؟ يقال بالأردية تم نے یہ سمجھا ہے کہ ہمارے پاس عقلیں نہیں ہیں،
ارے ڈنڈا تو دانش مند ہی کے لیے کھٹکھٹایا جاتا ہے، ہلایا جاتا ہے. وَوَطَأْتَنَا وَطَأً عَلَى حَنَقٍ وَطَأَ الْمُقَيَّدِ نَابِتَ الْحَرَمِ. وَتَأْتَنَا إِنَّكَ قَدْ وَتَأْتَنَا وَتَأً وَإِنَّكَ قَدْ دُسْتَنَا دوسا على غضب وعلى شدة الحنق والغضب. وطأ المقيد نابت الحرم أي إنك قد وطأتنا مثل وطئ الجمل المشدود المقيد كما يطأ الجمل المشدود الغصن الطري. فهمتم؟ الكلأ الطري الأخضر. كذلك أنت قد وطأتنا وطئا شديدا يقال بالأردية. اور تو نے ہمیں سخت غضبناک آدمی کی طرح رون ڈالا، جیسے باندھا ہوا اونٹ ترگھاس کو روند دیتا ہے. وتركتنا لحما على وضم لو كنت تستبقي من اللحم إنك قد مت. وتركتنا لحما على وضم تركتنا كلحم الذي هو موضوع على وضم وسرير اللحم هي كما كان ذلك اللحم لا يتحرك ولا يكون فيه روح كذلك إنك قد تركتنا جسما بدون الروح لو كنت تستبقي من اللحم يتمنى لو أنت تركت لنا من اللحم شيئا. يقال بالأردية تو نے تو ہمیں کندی پر رکھا ہوا گوشت بنا کر چھوڑ دیا، اے کاش کہ تو ہمارے لیے کچھ گوشت چھوڑ دیتا. فهمتم؟ نعم ما شاء الله. فالآن قد انتهى الدرس، نحن نلاقيكم فيما بعد إن شاء الله تعالى.